السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة سعد الحجر، قناة متخصصة في التصميم فوتوشوب، إليستريتور، إنديزاين. إن شاء الله النهاردة هناخد درس مهم جدا لكل الناس اللي شغالة في السوشيال ميديا والناس المهتمة بالدمج ومهتمة بشغل المانيبليشن. فتابعوا الفيديو للآخر وفيه تفاصيل مهمة، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك وسبسكرايب وشير، ولو في حاجة مش عاجباكم أو في حاجة وقفت معاكم او ما فهمتوهاش اكتبوا في الكومنتات، ان شاء الله ربنا يقدرني ويرد عليكم. ويلا بينا نخش في الموضوع على طول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم مرة تانية في قناة سعد الحجر. النهاردة ان شاء الله هناخد درس خفيف الظل كده. هنتكلم عن الظل. يعني الظل ده يعني المناطق اللي ما بيوصلهاش الضوء، يعني اي منطقة ما بيوصلهاش الضوء بتبقى مظلمة او عاملة ظل. الظل ده نتيجة عن وجود إضاءة. طيب الإضاءة مثلا احنا لو عندنا هنا مثلا في المنطقة دي إضاءة هتبدأ تبعت أشعة هنا كده على كل المكان ده كده بالشكل ده. الأشعة دي طول ما هي ماشية مفيش أي مشكلة. أول ما يجي بطريقها حاجة، لو بدلنا كده مثلا عملنا بلون تاني عشان نبين أكتر، لو جينا هنا كده وحطينا حاجة في طريق الضوء ده هتبدأ تحجز جزء من الضوء وهيمر من جنبها إضاءة تانية، من جنب الجزء اللي حاجب الإضاءة إضاءة تانية. فالجزء ده زي الموبايل ده مثلا هيحجب وراه الضوء، بس مش حجب كامل للضوء، هيبقى عاطي ظل اللي هو بيكون الظل. اي شيء بيسقط عليه الضوء بيكون عليه ظل حتى لو ما انت ما شفتوش، يبقى في حاجه اسمها ظل تلامس. نشوف عملي. هنيجي كده مثلا احنا لو كل مثلا انا قصدت احط الموبايلات دي عشان الناس اللي شغاله في السوشيال ميديا بيستخدموا الموبايلات كتير، بحيث انهم يحطوها في التصميمات بتاعه السوشيال ميديا. اذا كان ابلكيشن مثلا بيحط موبايل مثلا، اذا كان ديليفري، اذا كان خدمه توصيل، حاجه زي كده، فبيستخدموا الموبايلات دي بالاشكال دي. فانا طبعا هننفذ عليهم الاربعه بحيث ان انت برضو تبقى اي حاجه عملي قدامك وتسهل عليك. انا اجي اشتغل على اي حاجه من دي بعمل لاير جديد، لازم اعمل لاير جديد. طبعا احنا هنا عندنا كلهم جايين في لاير واحد، المجموعه دي قصصها انا كده جايبها من على فريبيك. فاعمل لاير جديد واجيب اللاير تحت هنا، تحت اللاير بتاع الموبايل. نبدا من على اليمين هنا، نقول بسم الله كده، كليك يمين واجيب البروش الناعمه بتاعتي واصغرها تحت العنصر بالظبط هنا كده. بيبقى في حاجه اسمها ظل تلامس. الظل ده يعني اغمق من اي ظل موجود حوالين العنصر. بضغط هنا كده وبالشيفت اجي على الاخر هنا، على اخر الجسم بتاع الموبايل، واضغط ضغطه وانا ضاغط الشيفت بتديني الشكل ده. وبكمل كده لان دي كده بايدي كده، وباجي هنا كده بضغط ضغطه، اجي هنا مع الشيفت واضغط ضغطه واحده. هاجي ابص على الموبايل الاقي الشكل بتاعه بالشكل ده. هتلاقي حتت بسيطه كده تبدا بالاستيكه بتاعتك حرف الاي من الكيبورد وتصغرها كده، وتيجي تبدا تشيل الاجزاء دي. من الجزء ده قليل ومن الجزء ده كتير، لان الاضاءه مثلا جايه من المنطقه دي كده، هنا اكتر. يعني الشمس لا مش هنا مثلا، او اللمبه مش هنا، لا اللمبه هنا كده مثلا. هتلاقي ان الاضاءه من هنا اقل من هنا، يبقى كده هترمي ظل هنا بسيط. برضو بتيجي برضو بالبروش بتاعتك تغير، تجيب البروش وتخلي الفولو اقل شويه على نفس اللاير، تقلل الفولو كده وتكبر سيكه كده وتديها تكتين كده، تبقى معاك بالشكل ده. احنا ممكن نعمل حاجه تانية برضو نخلي فيه واقعيه شويه. الارضيه دي سولد خالص، يعني لون واحد. احنا ممكن نكسرها، نعملها تدريج بحيث ان هي تديك واقعيه شويه، ان هي كأن دي مثلا جدار مثلا، حيطه بتاع، ودي ارضيه محطوطه عليها. بناخد درجه اللون بتاعت الارضيه ونطلع فوق شويه كده ونقول اوكي، ونجيب البرش بتاعتنا. طبعا نعمل لاير جديد الاول، ونجيبه مثلا تحت هنا كده، نجيبه هنا كده تحت خالص على الارضيه، ونكبر بالفرشه الناعمه طبعا، ونضغط ضغطه هنا الجزء ده كده. طبعا احنا هنخلي الفلو بتاعها 100% كده، ضغطه واحده كده، ونيجي في الجزء ده هنعمل ضغطه واحده. خلاص كده بدات. يعني انت لو بصيت هتلاقي الموبايلات دي كانها مش على الارض، لكن لما عملنا الظل مع الجزء اللي عملناه في الارضيه حسيت ان الموبايل محطوط على الارض. الظل مهم جدا جدا في المانيبيليشن، دمج الصور بتاعتك على السوشيال ميديا، من اهم الادوات عشان الواقعيه. طبعا احنا هنعمل فيديو ان شاء الله قدام، الفيديو اللي جاي ان شاء الله ممكن يكون عن الاضاءه، وازاي تعدل اضاءه الجسم اللي قدامك او اللاير اللي قدامك في التصميم، وازاي تعمل ماتشنج بين الالوان وبعضها، او العنصر اللي انت حطيته في التصميم، ازاي يبقى كل الالوان بالشعبي كده واكله مع بعضها. نيجي على العنصر اللي بعده اللي هو الموبايل ده، نعمل لاير جديد نجيبه تحت، نسمي دي موبايلات او موبايل عشان نبقى
نسمي الحاجات بحيث ان احنا نبقى عارفين احنا بنعمل. كبر كده برضو، لازم تكبر عشان تشوف انت بتعمل ايه. تجيب البرش بتاعتك، طبعا هتجيبها هنا على الاسود، مش لازم اسود قوي يعني تخليه برضو ايه، اسود قريب من الاسود، مش اسود 100% يعني، لان الظل عمره ما كان اسود. هنجيب البرش نفس اللي عملناه، هنعمل الظل بتاع تلامس. تمام. هنخش بعد كده في الموبايل ده هنعرف نوع ظل تاني. نيجي هنا نضغط، ومع الشيفت نيجي هنا ونضغط ضغط. خلاص كده انا الجزء ده عايز اعمل له ظل. طبعا في طرق كتير، بس انا جايب لك الطريقه البسيطه خالص في البدايه، وبعد كده هنخش على ايه، المرحله ايه اصعب شويه في صور تانية وفي شغل تاني. تمام. فركز معايا كده عشان الحاجات دي هي اللي بتخلي شكل شغلك حلو. اجي كده اجيب مثلا اللاسيتول واجيب الشكل ده، هو عادي خالص، اخد كده تكون موازيه للشكل ده يعني للموبايل. باجي كده اهوت كده كده. تمام. نعمل لاير جديد كمان، وناخد البرش بتاعتنا الفيديد خالص، نعمل كده نكبر، نيجي هنا كده ايه، نسحب كده بالشكل ده. الجزء ده هوت اللي هو في الجنب ده هو هيبقى اكتر من الجزء ده، لان الجزء ده مكشوف عن الجزء التاني. كنترول دي وابدا بالاستيكه حرف الاي، اكبر كده، ابدا امسح كده، مفيش مشكله. الظل بتاعنا ده شارب قوي من هنا او حاد قوي من هنا، عايزين نخليه ناعم شويه عن كده. هنروح على قائمه فلتر، بلور، جزئين بلور، مش قوي كده. هتجيب من الاول كده، تبدا تعدل شويه شويه كده كده، متهيألي معقول تبقى الاطراف بتاعته ناعمه. نيجي هنا على الاوبستي ونخف شويه، خلاص كده تمام. حاسس كده ان ايه، ان هو مش مظبوط، ببدا اعدل برضو، كنترول تي. طبعا ايه، عشان اظبطها اجيب الكنترول وابدا اخدها كده شويه، انزلها من هنا شويه كده، اسحب كده. طبعا انا بقول الطريقه البسيطه جدا اللي هي اقل حاجه في ان انت تعمل بيها ظل. لو انت ما تعرفش حاجه خالص عن الظل فتقدر تعمل بيها الطريقه دي. برضو يعني تقيل شويه، ببدا اخفه بحيث انه يبقى واقعي، مش لازم يكون ظل فاقع قوي يعني. كنترول زيرو كده وابص، تمام، بدات المعالم بتاعه الصوره تبان. طيب انا ممكن اعمل حاجه هنا تاني، اعمل لاير جديد من هنا، او اعمل كنترول شيفت ان. حلو. اجيب البروش بتاعتي اصغرها كده، واعمل نقطه، وابدا بالكنترول تي بتاعها كده خالص كده اهو. تمام بالطريقه دي، واجي بيها هنا احطها تحت اللاير بتاع الموبايل بكنترول جي، اقرا شويه، وابدا اعدل في اتجاهها كده. خلاص كده عملنا الظل في ثانيه يعني. انت ما تتقلش على نفسك يعني. انت بص، ما تكبرش الموضوع. عايزك انت وانت بتصمم يعني ايه، ما تعذبش نفسك او ما تديش الحاجه فوق طاقتها، عشان الظل كده يبقى في ظل اهو خلاص يعني. احنا مش محتاجين اكتر من كده. طيب وديت برضو نفس الحكايه. ممكن اجي كده اعمل حرف البي، واعمل طبعا الاول اعمل لاير جديد. اجي هنا برضو على ديت اعمل لاير جديد، كنترول شيفت ان، اوكي، حرف البي. وممكن اجي هنا كده كليك يمين واختار، اجي اظبط، اختار طبعا النعمه، واجي اظبط البروش بتاعتي من هنا. ممكن اظبطها من هنا، اجي كده اعملها كده الاتجاه بتاعها مثلا كده، ابدا اظبط. تمام. طب لو اتجاه كده واحنا جينا نشتغل مثلا، احنا جينا نشتغل هنا اتجاه كده، بعمل ايه، باجي كده بالاسهم واعدل. الموضوع سهل وبسيط جدا كده، اعدل خلاص تمام. بضغط هنا ضغطه، واجي هنا كده بالشيفت ضغطه تانية، خلاص كده انزلها تحت، كنترول جيم، وابدا ارفعها لفوق شويه بحيث ان هي تبقى ايه، مش كتير. عملنا التلامس بطريقتين ثلاثه، وهنا في الاماله. طيب في ظل تالت، ظل الاتموسفير نفسه بتاع الموبايل، اكيد عاطي غمقان شويه في مكان انت مش ملاحظه يعني، بس هو في الصوره الكامله بيديك واقعيه، مع ان انت مش شايف الظل ده. الظل ده ظل المجال نفسه، مجال الصوره. برضو بتجيب البروش بتاعتك، حرف البي، تعمل طبعا عامل لاير جديد، وتكبر خالص اكبر من المكان بتاع الموبايل كده مثلا. تمام. وتخلي الفلو بتاعه صغير جدا، قليل. تمام. وتدي تكه كده. تمام. وتخليها تحت. لو جيت هنا برضو هتقوم جاي بالاسهم كده، تيجي كده تقوم جاي عامل لك ايه، حته كده. هتبص دلوقتي تلاقي الدنيا اتغيرت يعني، الموبايل اتغير قدامك. دي هتقوم جاي عليها كلها، بس طبعا هتخلي اكتر في الجنب اليمين، لان الظل جاي كده شويه كاري في يمين شويه، فهتصغر سنه كده، سنونه صغيره كده، تديها كده ايه، اه، حته كده، شايف. طيب بالنسبه لدي هنيجي كده برضو نفس الحكايه، نقلل خالص عن كده، وتبدا تديها تك. التباين اللي بين الارضيه وبين الظل الاماله وبين ظل التلامس وبين الظل بتاع المجال نفسه بتاع الصوره، هو اللي بيبين الاشكال اللي قدامك ان هي طبيعيه.
فاحنا لو بصينا كده من بعيد كده يعني تقريبا احنا كويسين، يعني احنا اي تصميم يمشي معاك خلاص انت كده زي الفل. نخش بقى على مرحلة تانية اصعب شوية، ما تفوتش ولا فانتو ثانية. انا عندي الشخص ده عايز اخليه واقف كده وقفة رجالة كده، يعني واخد الظل بتاعه ومظبط العمل. قبل ما اشتغل بشوف الإضاءة جاية منين، عشان هي الإضاءة هي سبب الظل. الإضاءة جاية مثلا من الجزء ده، طالما جاية من هنا يبقى تعكس عليه هنا كده، تمام، هتدينا ظل في المنطقة دي كده. حلو، ننفذ بقى. أول حاجة هنعمل ظل التلامس، دي حاجة مسلمة، أول ما تشتغل اشتغل على التلامس، بعد كده تبدأ الصورة تبان معاك، تبدأ تديها الظل بتاعها. بعمل لاير جديد، كنترول شيفت ان، حرف البي من الكيبورد، بصغر البروش بتاعتي، دايما ده بيبقى أغمق. طبعا هنجيبه تحت كنترول جيم عشان يبان معانا الأول كده، ونيجي في الحتة دي كده. طبعا الحتة دي أكيد هيبقى فيها ظل بس خفيف، تمام. بس بعد ما نعمل ده طبعا بالأسهم أظبط، اضغط، خلاص كده تمام. هنيجي في الجزء ده هنحط ظل، بس هنقلل الفولو شويه كده، ونحط ايه حاجه بسيطه كده. وهنا برضو نفس الايه الحكايه، تمام، لان بوز الشوز بتاعه مش لامس الارض، اللي لامس هي الجزء ده والجزء ده بتاع الكعب وبتاع الايه كف الرجل. ونيجي على برضو على الشوز التانية اللي ملامس هو الجزء ده، ببدأ اديله. طبعا احنا مقللين الفولو، باجي على الفولو تاني خليها على 100 وابدأ اديله الظل بتاعه كده. زادت مني حتة عادي، يعني الامور بسيطة بقى. اجيب الحرف الاي واجي هنا كده اهي، امسح الجزء اللي انا عامله، اجيب حرف البي تاني واكمل، ابدأ اكمل الظل بتاعي. تمام. الجزء ده ممكن اديله حتة كده ايه سيكة صغيرة كده بالفولو كده، مش كده كده مثلا، لان الاضاءة جاية من هنا فاحنا مش هنخليها هناك كده، هنخلي هنا كده. تمام. يبقى كده احنا عندنا لو بصينا كده هنلاقي رجلين الراجل وقفت على الارض خلاص. وبص على الصورة، الإضاءة قلنا هتيجي من هنا، تمام، مفيش أي مشكلة. أعمل إيه بقى؟ أبدأ أعمل الظل. طبعا بحاول ده كده سمارت أوبجكت، وآخد منه كوبي، كنترول شات، وباجي كده أديها كلر أوفرلي، يبقى بالأسود كده. خلي الأسود مش أسود 100% كده، أخليه إيه غامق بس مش أسود بلاك 100%. أعمل كنترول تي وأعمل كليك يمين فليب فيرتيكال وأنزل كده. طبعا الإضاءة جاية من هنا فكده مش مظبوطة، فباجي هنا بالكنترول واضغط كده وابدأ اسحبها بالشكل ده، واوسع. طبعا الجزء ده الجزء ده يوسع ويطول كده. من هنا يبقى ضيق ماشي مع نفس الشخص من هنا. يعني لو قربنا كده هتلاقيهم هما الاتنين ايه قريبين من بعض. لو جينا كده بالكنترول ار هتجيب معايا المسطرة واجيب كده، هتلاقي برضو ايه قريبين من بعض اهوت، اخر الشخص مع اخر كعب الشخص مع الظل. تمام. طب احنا عايزين ننزل دي تحت، طبعا هنجيب دي كده بس نجيبها تحت اللاير بتاع الشخص على بداية الرجل دي. تمام اهو خلاص. بس احنا عندنا مشكلة هنا، الرجل دي مش واصلة. اعمل ايه بقى عشان اوصلها؟ انا ممكن اجي اشتغل بالكنترول تي وابدأ اعمل ورب مثلا، وابدأ اجيبها كده، ابدأ اجيبها بالشكل ده كده، واجي من هنا كده. بس طبعا مش هتظبط معايا، يعني مش هتظبط، مش كل الصور تظبط معايا الحركه دي. اعمل ايه؟ اسلم طريقه، هنيجي على اداه البوبت وورب من ايديت بوبت وورب. اول ما اجيب البوبت وورب ممكن تظهر معاك بالشكل دوت. لا انت تشيل الشو ده عشان ما تضايقكش، شو مش بتاعها. انت بتيجي في الوسط هنا بتاع الظل وتبدا تحط له نقطتين كده تثبته وتمسمره هنا كده، وتيجي في المفاصل تمسمرها. ليه؟ عشان لما تيجي تحرك ما تتحركش الاجزاء دي معاك، دي تفضل ثابته. تيجي في المفاصل دي كده تديها برضو تكه كده. انا بقى هاجي عند الجزء ده، طبعا انا مش عايز الجزء ده يتحرك، اللي هو المشط بتاع الرجلين ده مش عايزه يتحرك، بديله ايه تكه كده بنسى حلوه كده، ماشي. وابدا اسحب الرجل دي اوصلها بالكعبه. طيب انا عايز اجيب دي هناك، اضغط كده واروح كده، طبيعي ما ظبطتش معايا. اضغط هنا كده واجيب دي كده تاني، اجيب دي كده تاني، اشيل دي كده الت واضغط هنا كده تشيل الايه النقطه بتاعتي، واضغط واحده هنا كده اسحبها كده بالشكل ده. طب انا لو عايز الفها، اخلي الكعب ده مثلا لفوق كده، ممكن اعمل الت كده، اضغط الت واجي كده جنبها الاقي الدايره، ابدا الف، تمام، معدل الشكل بتاعي واسحب بقى. خلاص انا سويت ده ببعضه، ببدا ايه خلاص كده. اوكي اوكي انتر تورب تاني واديها تكه كده.
افضل اعدل بقى يعني انا مثلا اجي كده اشيل النقطه دي، يعني النقطه دي مش عايز ماشي، وابدا اسحب النقطه دي كده لجوه شويه كده. انت بقى ايه ودماغك ازاي تظبط الدنيا. اجي هنا واحده كده اسحبها طبعا عشان ما تبقاش طويله عن الرجل بتاعته كده، لان الظل جاي من هنا، الاضاءه جاي من هنا، فلازم الظل يبقى بعيد شويه. اوكي كده يبقى احنا عملنا الظل. طب الظل ده تحس انه شرب يعني حاد، الحواف بتاعته شديد او مفيش ظل كده. بس دايما الظل من الجزء اللي هو قريب من الجسم، الجزء ده اهو بيبقى غامق، ومن الجزء ده بيبقى فاتح. باجي عليه اعمل له ماسك، اضغط هنا، طبعا انتوا عارفين الماسك، في فيديو برضو كامل عن الماسك عندنا في الكورس. واجيب البرش بتاعتي واخليها على الاسود، كليك يمين، اخد البرش الناعمه خالص واكبرها، اضغط في اي مكان كده واكبرها، ممكن من حرف الدال وممكن الت، ونسحب يمين وشمال كده تكبر وتصغر معانا. اروح بعيد شويه اصغر شويه واجي هنا كده اضغط ضغطه واحده كده، حلو قوي. طبعا هي هنا كده غامقه وكده هنا فاتحه، بس برضو حاده، لسه حاده شويه. بعمل ايه؟ بروح هنا قائمه فلتر واجي على بلور، جوزين بلور. طبعا هنا ما جابتش معايا حاجه ولا عملت معايا حاجه، ليه؟ لان انا هنا هنكنسل كده، هتلاقيني انا منشط على الماسك، لا نشط على اللاير نفسه، على الظل نفسه، ما تنشطش على الماسك بتاعه. وتبدا تاخد برضو نفس اللاير، الفلتر برضو هو بلور، بلور جزين او جزين بلور، هيبدا يديك نعومه بالشكل ده. ما تافورش برضو في الايه، في التاثير بتاعه، وتقول اوكي. ونبدا نخف الظل شويه، نيجي على الاوبستي ونخفه شويه كده، وممكن نعمله مالتيبلاي عشان يبان اكتر. لو بصينا في الارضيه كده، لما تبص عليها هتحس ان الحاجه طبيعيه. نبص على الصوره من بعيد كده هتلاقي الظل تمام. دي كانت مرحله. نخش على حاجه ثالثه. احنا لو عندنا السياره دي او العربيه دي وعايزين نحطها في مكان زي ده، طبعا احنا هنقصها عشان نحطها هنا، هنقصها بالبين تول مثلا او باي اداه سيلكشن ونحطها هنا. احنا ممكن نعمل حاجه نستفاد بيها، نستفاد بالظل بتاعها اللي موجود عندها ده، بدل ما نعمله احنا بايدينا نستفاد بيه. احنا كده كده قاصين وكده كده رايحين هناك، فطالما رايحين ناخد معانا الظل بتاعنا. طيب نعمل ايه؟ باجي بالبنتول وبقص. تيجي هنا هتلاقي انا قصيت طبعا الصوره، جايب معايا الصوره الاصليه تحت هنا، سحبتهم الاثنين وصغرتهم هنا بالشكل. اللاير اللي تحت ده واخده معايا ليه؟ عشان استفاد من الظل بتاعه، بدل ما اعمله بايدي استفاد منه بضغطه واحده. بضغط هنا على المود كلر او البلند مود، واجي هنا على المالتي بلاي. تمام، انا كده على المالتي بلاي. اوكي، كنترول ال واسحب كده عشان افتح المناطق اللي موجوده ديت. انا مش عايز غير الظل ده، افتح المناطق دي كلها كده. اوكي، واعمل ماسك واجيب البرش بتاعتي وعلى الاسود كده، ونجيب البرش اللي هي الحاده شويه واجي كده امسح. طبعا هخلي هنا الفلو على 100%، ابدا امسح الاجزاء اللي انا مش عايزها. اجي على الحته دي كده وايه واغير البرش، اخليها ناعمه واكبرها شويه، اديها التكه دي كده. خلاص كده انا استخدمت الظل بتاع الصورة، نفس الظل، وممكن اخففه شوية مثلا بحيث ان هو ايه يبان طبيعي سيكا كده كده مثلا. هتقولي طبعا الصورة دي مش ماتشنج. احنا ان شاء الله في فيديو ازاي اي صورة تحطها في اي مكان وتخليها بنفس الالوان بتاعتها وفي ماتشنج بينها وبين الصورة اللي موجودة محطوطة فيها. وبكده يبقى احنا النهاردة خلصنا الدرس بتاع الظل. المرة الجاية ان شاء الله في درس جديد، فادعمونا وادعموا القناة، لايك شير وسبسكرايب. ولو في اي حاجة انتوا عايزينها اكتبوا كومنتات، قولوا لنا انتوا عايزين ايه، واحنا ان شاء الله هنحاول نجاوبكم بقدر المستطاع. وفي نهاية الفيديو، اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت التواب الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.